بسكت، قمر وجبن مثلثات، شكر وموزة وحليب. بنات، شوفوا هاي الأكلة كلش بسيطة، يعني لازم تسووها اليوم لأهلكم على الفطور. بداية راح أخلي حليب بالكاسة وراح أخلي البسكت بالحليب وبعدين راح أخليه بالماعون. بعد ما خليت الطبقة الأولى من البسكت راح أسوي طبقة ثانية من الكريم، وهي مو كريم، أنا راح أخبط قمر وجبن، وراح أخلي بعد شوية حليب. هسه بعد ما خبطتهم كلش زين راح أخليهم على طبقة البسكت، وسويت طبقة الكريم بالخاشوقة وراح أخليها بالثلاجة شوية. راح أجيب طاوة ونص النار وابقى أقلب لحد ما يذوب الشكر. بعد ما ذاب الشكر راح أخلي مكعب زبدة، وهسه راح أخلي حليب، وخليت نشا وخبطته ويا المي.